لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي نصوبوا لي صابلي ديامون اللي كنحتاجوا ليه 100 غرام ديال البوغ، ديال 100 غرام ديال الزبده، كنحتاجوا ليه 40 غرام ديال لي زاموند اون بودر، اللوز بودره، وكنحتاجوا 70 غرام ديال السكر كلاص، سكر كلاصي، كنحتاجوا الصفر بيضه، 160 غرام ديال لا فارين، 160 غرام ديال الدقيق، ويكون من الماركه الممتازه. وكنحتاجوا الفاني، انا كنستعمل هذا كازينو، وقبيصه ديال الملح. غادي نديرو في الروبو. غنبداو بالزبده، سكر كلاص، سكر كلاصي، والبودر ديال اللوز. كنزيدو الفاني كيف قلت لكم، انا كندير كازينو، كنستعمل هاد لا مارك. تقدروا ديروا الساشيات، تقدروا ديروا اي حاجه ديال الفاني. صافي، وكنزيدو قبيصه ديال الملح. كنهبطو الروبو حتى تميلونجي هادشي مع الزبده. غادي نزيدو صفرات البيض، صفرة البيضه، وغادي نكملو. كيف كتشوفوا بعد ما تجمعات العجينه على هذا الشكل، غادي نكونوا دي بودان حرابل. انا اختاريت جوج ديال النكهات. غادي ندير واحد بالليمون، تقدروا ديروا اي نكهه بغيتو. غادي ندير هذا بالليمون، حاولوا تدخلوه بهذا الشكل هذا، زائد لي زيكورس، لي زيكورس دورانج. تقدروا ديروهم غير في الدار، من بعد نوريكم ان شاء الله الطريقه. كيجيو رائعين بزاف، سورتو في لي فينونسيي، في هاد لي صابلي ديامون، في بزاف ديال لي بريباراسيون. كتحاولوا تجانسوا الخليط مزيان وما تدلكوش، لان الصابله كيف كنعرفوا ما كيبغيش يدليك. جمعوا غير باطراف الاصابع على هذا الشكل هذا. تقدروا ديروا بيستاش، تقدروا ديروا، وديما استعملوا لاغوم حيت كتعاون على تلوين العجين، وكتساعد ايضا على لوغو، على المذاق. تقدروا ديروا لي بيبي شوكولا مع الكاكاو، تقدروا ديروا اللوز مهرمش. مهم داكشي كيبقى اختياري، كل واحد واش ما كيفضل. غادي نزيدوا شويه ديال لاغوم، وحاولوا تشريو الماركه الجيده باش ما كتعطيش داك لاغيغو، ما كتعطيش واحد المروره. وكنستمروا هكا حتى كيتجانس لينا كلشي. شوفوا ها هو لو بودان ديالنا. كاينه واحد لاستوس، انا استعملت الكرادات. تقدروا ديروا سوبور، انا ما عنديش دابا سوبور، ما كيتوفرش عندي. كنحربلو على هذا الشكل هذا،
باش كيجينا مقاد. شفتوا ما كيبقاوش الاصابع ديالنا مطراسين، غير شويه. وباش الديامتر يجي على هاد القد بحال هكا يجي الديامتر. استمروا هكا صافي. بهاد الطريقه ما كيجينا الصابلي ديامون ديالنا مقاد ومتوازي على هاد الشكل. معايا ها هو البودان الثاني اللي خليناه بالفاني. الاول كيف قلت لكم بلا زورانج وبلا غوم. حربلته بنفس الطريقه، استعملت لا بلونش ديك لاستوس اللي قلت لكم، تكون على هاد الجهه اللي تكون ملسه ليس. كنخليوه في الكونجيلاتور 15 دقيقه ونرجعوا ان شاء الله. ما خرجنا لي بودان ديالنا من الثلاجه كيشدوا في راسهم، كندهنوهم بيض البيض بهذا الشكل هذا. كنحاولوا ندهنوهم كاملين زعما على كاع لي فاس. هذا ديال الفاني اللي خليته غير بلا غون فاني. كيف قلت لكم كيبقى اختياري لوغو، كل واحد واشنو كيبغي. هذا ديال لي زورانج. فوالا بعد ما كملنا كناخذوا السكر السنيده. هذا بعد ما غربلته كيبقى رقيق على هذا الشكل هذا. كنشدوا البودان ديالنا كنديروه بهذه الطريقه، كيتفند كيف كنقولوا. كنفندو كيجي رائع جدا هذا الصابلي ديامون. وكاين واحد لوغو اخر ننصحكم ديروه، كيجي رائع جدا. انا دابا ما متوفرش عندي داكشي علاش ما درتوش. سكينجبير كونفي اللي كيكون معسل، تلقاو عند مول الزريعه، تلقاو في محلات الباتيسري، المحلات الكبار ديال لا باتيسري. كيجي زوين هو. واللزاز ديال الحامض هو قشوره الحامض كيجي جد رائع. فوالا هذا البودان الاول. نفندو البودان الثاني. فوالا كتشوفوا انا بديت في التقطاع ديالو. كنخليو سنتيم تقريبا، وحاولوا ما تقطعوش بكوطوسي، ما تستعملوش موس منشار، يكون ماضي وعلى هذا الشكل عادي جدا. وما يكونوش البودان ديالنا قاصحين باش ما يتهرش ليكم. كنستمروا حتى كنكملوا لي بودان ديالنا. بيان سور تقدروا تضاعفوا هاد المقادير اللي عطيتكم، ديروهم فوا 2 باش يعطيوكم مقادير اكثر، وتقدروا ديروا ديغو اكثر. فوالا غادي نسرحوهم بهذا الشكل. شفتوا كيفاش كيجي لي زيكورس دورانج، كيجيو زوينين بزاف في المنظر. غادي نسرحوه بهذا الشكل. تقدروا تستعملوا كذلك بابي كويسون. انا عندي السيلبات داكشي باش استعملتها. كنقادو هكا بهذا الشكل هذا. دابا غادي نبداو في الشكل الثاني اللي هو الفاني. دائما كنهبطوا هبطه واحده، يكون موس عادي على هذا الشكل، ما نخليوهمش يبردوا بزاف باش ما يتهرسوش لينا. حتى
كنكملوا البودان ديالنا وكندخلوه للفرن 150 درجه لمده 20 دقيقه، من 15 حتى ل 20 دقيقه. نرجعوا ان شاء الله بعد ما نخرجوه من الفرن، غادي نوريكم كيفاش الشكل النهائي كيفاش كيخرج لينا. هذا هو الشكل النهائي ديال لي صابلي ديامون. هادو ديال لي زورانج اللي زينتهم بلي زيكورس ديال لي زورانج، هادو ديال الفاني اللي خليتهم سامبل بالسكر سمول من الجناب. لي صابلي ديامون ينالوا اعجابكم وكنتمنىكم تجربوهم، ما غاديش ندموا. كيف قلت لكم تقدروا تستعملوا اي نكهه بغيتو، كل واحد واشنو كيفضل وشهيه طيبه. شكرا.